بصوا، المفروض حلقة النهاردة كانت ان انا احضر بودكاست واقول لكم استفدت منه ايه، ولكن بمناسبة التنسيق وثانوية عامة في موضوع مرعب جه في بالي، وشخصيا ده رأيي الخاص جدا في كلية الطب. في ناس معينة كده ما ينفعش تدخل كلية الطب دي ولا تعدي من قدامها. انا شخصيا حاسة ان كلية الطب دي يعني ايه، كلية كبيرة شوية او عظيمة شوية، لدرجة ان انا حاسة ان المفروض اللي يدخلها يكون مكرس باقي حياته للطب. ما ينفعش يكون داخل كأنه داخل كلية عادية علشان مثلا مستخسر المجموع او اي حاجة من الحاجات دي. لو عايز اي كلية عادية خلصها في اي كلية عادية فعلا في 4 سنين، لكن طول ما انت اخترت تدخل كلية 7 سنين، وطبعا اكتر لو انت عايز تعمل ماجستير او ماستر وعايز تعمل دكتوراه، يبقى احنا كده يا فندم بايتين في الكلية. اذا انت كده كأنك مكرس للكلية. فالنهاردة انا جاي اقول لكم بكل بساطة، ارجوكم ما تدخلوش الكلية دي. لو انتم نوع من ال5 انواع الطلبة دول، لو انتم منهم اوعوا تدخلوا، ارجوكم ارجوكم ارجوكم. وهقول لكم ليه ما تدخلوش، وده ما الا رأي شخصي جدا بحت موت يعني، بس انا واقف في زوري عارفين مش عارفة انام، لازم اقوله لكم. واحد، لو انت عايز او بتحب لقب دكتور وباشمهندس ومش عارف ايه، ما تخشش اي مكان لمجرد اللقب بتاعه، لان دي فكرة سطحية جدا كنا نعرفها واحنا صغيرين، ان الدكتور والباشمهندس دول حاجة كده بتلمع في السماء والباقيين شعب على الارض، نمل يا باشا. النظرة دي اتغيرت خالص، نظرة ان الطب دي او ان الدكتور والمهندس دول في السماء والباقي على الارض دي تفكير من 20 سنة، تفكير ابويا وابوك ومامتي ومامتك، ربنا يديهم الصحة وطولة العمر يا رب. ولكن على زماننا في شغلانات تانية عادي ممكن تجيب فلوس يعني. ممكن لقب دكتور ودكتورة دول تحصل عليهم عادي لما تبقى دكتور جامعي، مش شرط تبقى دكتور اكاديمي وتلعب في ارواح الناس عشان لقب. تاني نقطة، لو مستخسر المجموع يا باشا، انت لو جبت مثلا 98% مثلا يعني 97%، واستخسرت المجموع واستخسرت ان انت طب ازاي ادخل بيه كلية اقل، طب ازاي اعمل ايه، هي مش فكرة استخسار المجموع. انت لما هتدخل اول محاضرة في اي كلية وبمات ربنا، حتى لو تجارة لو فنون لا تربية نوعية، هتعرف ان كل اللي بتاخده كنت السنين اللي فاتت دي قشور ايه، دي قشور القشور، دي البشر بتاع القشور ده. احنا كده كنا بنلعب يا برنس، وكل ده هيخلص في اول محاضرة وعلى ضمانتي على ضمانتي هيخلص في اول نص في اول المحاضرة يعني. المحاضرة بتكون طويلة احيانا، ده هتلاقيها اول نص ساعة كده بتاخد كل اللي اخدته في سنين حياتك كلها. الكيمياء اللي مقفلها ومش عارف الاحياء اللي ناقص فيها درجتين، كل الحاجات دي هتلاقيها بتخلص في يعني في اول نص ساعة كده في كل حياتك الجامعية، وانت هتقعد 7 سنين تتفاجأ بالكم الرهيب اللي بناخده. انا يا فندم شفت ناس كتير بتصوت في حته الطب دي عشان بس استخسروا المجموع، لان هما بيكونوا مش قادرين يذاكروا، حاسين ان في حاجه بتقيدهم، حاسين ان ده مش مكانهم، وفي نفس الوقت مكملين استخسار. ارجوك ما تكملش استخسار. لو تبدا في سكه الاستخسار فانت هتضيع 7 سنين من عمرك عشان بس مستخسر، وفي الاخر هتعمل كارير شيفت وتفكر في حاجه انت عمرك ما درستها في حياتك، وتشتغلي مصور ولا يوتيوبر، او مثلا تشتغل اي شغلانه تاني ملهاش اي علاقه بمجالك. ارجوك ما تعملش كده، ما تضيعش سنين من عمرك. يعني طول ما احنا نبتديها استخسار، استخسر سنين عمرك اللي هتضيعها دي عشان مجموع، وادخل كلية صغيرة بتاخد 4-5 سنين واطلع منها ملك عصرك وزمانك، ان شاء الله تعمل في السنتين دول ماجستير يعني، فهمني. لكن لو انت ملكش اي هدف ما تدخلهاش. ثالث نقطة، لو المجموع اللي انت داخله ده جبته بالغش بالسماعات يعني، ليه؟ لان هو اصلا انت يعني حتى المعلومات اللي بقولها لصاحبك النوع الاول ده، لو انت المعلومات دي كلها كنت عارفها وحافظها صم، هتخلص في اول ساعة ولا نص ساعة في حياتك الجامعية. ما بالك انت معكش المعلومات دي اصلا، يعني صباح الفل. يعني انت اصلا معاك مجموع في التسعينات وانت تستحق مجموع في السبعينات والستينات، فانت كده غير مؤهل لطب.
ولو هتقضيها بالغش فارجوك بلاش، لان حياة الناس مش لعبة اللي هو ايه انا جبت مجموع بالغش بدون الغش ومش عارفه انا مستخسره فادخل بيه الكلية اللي طالعالي. يا جماعة لازم يكون عندنا حلم. انا غرضي من الفيديو ده افهمكم ان كل شغلانة ليها هدف وليها حلم، ليها اساس، ليها بنى. يعني انا داخل الكلية دي ليه؟ عايز ابقى ايه بعديها؟ مينفعش اقول انا بحب لقب دكتور يتقال لي فخلاص هبقى كده، ما ينفعش، يعني غلط. المفروض ان انت ليك حاجة، ليك هدف، ليك حاجة بتسعى عشانها. جبتها بالغش ما ينفعش تدخلها لان انت غير مؤهل ليها. جبتها بدون الغش وانت مش معجب بيها ما تدخلهاش، ما تدخلش حاجة استخسار. وده اللي ينقلنا للنقطة الرابعة. لو انت مش شغوف بالطب، يعني ما عندكش حلم ان انت تبقى دكتور معين في قسم معين زي الدكتور مجدي يعقوب. انا قريت سيرة ذاتية ليه ان هو كان حلمه يبقى جراح قلب. متخيلين حد كرس حياته كلها ان هو يخدم الفكرة دي؟ اهو ده اللي تلاقيه ما شاء الله كبر كده وبقى حاجة تفرح القلب والعين فعلا. يعني باسم الصليب عليه كده حاجة تشرف، حاجة تشرف اي مصري، اي حد في العالم، مش اي مصري بس. يعني اللي انا عايزة افهمه لكم ان شغلانة الطب دي عظيمة وصعبة عشان انت بتلعب في حياة بني ادم، انت بتلعب في صحة بني ادم، وصحة البني ادم دي ليه اهل وليه عيال وليه حياة كاملة هو عايشها. انت بتلعب فيها كلها، بتلعب في موازينها كده. بدوت دي غلط، تشخيص تشخصه غلط. فبالتالي انت لو مش قد المسؤولية دي ما تشتركش في الجريمة دي، لان بجد يا جماعة دي جريمة. القتل الطبي اللي بالخطأ ده جريمة في حق اي حد. خامس نقطة بقى، ودي كانت مشهورة زمان، ان الدكاترة تحسهم كده ايه، الطبقة اللي من فوق كده. عارفين الكريم شانتيه اللي هو ايه، الطبقة الاجتماعية المرفهة الغنية. لو انت داخل طب علشان تجيب فلوس، وكلمة فلوس دي اللي هو فلوس كتير يعني مش فلوس موظف عادي. بصوا يا جماعة دي اضحوكة تالتة بقى دي حاجة رابعة خالص، دي مش موجودة في القاموس. اللي انتوا ما تعرفوش ان انت هتقعد 7 سنين تصرف. دي نقطة. تاني نقطة ان انت مش اول ما هتطلع هتكون مشهور، لان حرفيا انا بروح كلية طب وعندي اصحابي في طب الدفعات ضخمة، دفعات كبيرة، يعني مش بيهزروا، كمية الطلبة كتير. فتخيل مثلا قول يا سيدي 50 طالب، مع ان ده مش بيحصل، ده انتوا ولا 1000 طالب 500 طالب، قولوا يا سيدي 100 طالب. علشان اطلع اكون انا المشهور في دفعتي وانا اللي مفيش زيي، هعمل ايه؟ هقعد سنين اشتغل بفلوس تعتبر معدومة. او لو اتشهرت لازم يكون عندي عيادة خاصة ومش عارف مواعيد معينة، وبشتغل في مستشفى حكومة علشان لازم مش عارف ايه، حاجات كتير بجد عشان بس تتشهر وعشان بس الناس تبدأ تعرف ان انت دكتور شاطر. فلو انت واخدها كشغلانة اصلا ما ينفعش تاخدها كشغلانة غير وانت شغوف بيها. ليه يا مؤمن؟ لان احنا مش تجار اعضاء، لان احنا مش داخلين طب عشان نجيب فلوس باي طريقة. احنا المفروض هنجيب فلوس من شطارتي، من ان انا بقيت دكتور مشهور وشاطر وبطلب بالاسم. اذا دكتور شطور وشاطر وبطلب بالاسم، اذا انا ايه يا ولاد؟ انا شغوف انا عارفه انا بقيت بدي درس، انا ايه؟ انا شغوف. مونيكا انا شغاله تقولي لنا ما تدخلش ما تدخلش ما تدخليش ما تعمليش. ليه ما ادخلش؟ ليه يا بنت الناس؟ لان بكل بساطه حياه الناس مش لعبه. احنا عندنا ظاهره مشهوره كده في المجتمع ان الناس لما بتعيا بنبدا نروح للصيدلي. الصيدلي ده لو قالك دوايين 3 كده ومشيوا معاك، والله عمري ما هكشف في حياتي. الصيدلي قال لي دوايين 3 والدوايين ال3 دول يعني ما نفعوش قوي او ما نفعوش خالص، ببدا اخد الدوايين ال3 دول واطلع لي على اقرب دكتور. نستفاد بقى من القصه دي ايه؟ ان احنا ما بنروحش لاي دكتور غير لما تكون الحاله خلاص يعني بتكون تعبانه موت، اللي هو انا جربت بتاع اسبوعين تاني غير الاسبوعين الالم، مثلا اسبوعين تاني باخد دواء من صيدلي وقعدت صبره في الاسبوعين دول عشان اشوف هيعمل نتيجه ولا لا، وما عملش فرحت لك. فبالتالي انا كده بكون فقدت جزء كتير من طاقه احتمالي للالم. فبالتالي انا مش محتاجة واحد يكون مش فاهم فيشخص تشخيص غلط واكمل في دايرة الالم دي تاني، او دكتور يكون كل همه الفلوس فيضحك عليا ويقولي مثلا هنعمل عملية وانا مش مستحق عملية وهكذا.
جميل. دي نقطة. تاني نقطة، ان الناس اللي انت بتلعب بحياتهم دي لازم تكون شغوف بالشغلانة بتاعتك، عشان دي ارواح ناس. يعني ايه ارواح ناس؟ يعني لازم يكون عندك قدر معين من المسؤولية وقدر كبير كمان، عشان اللي قدامك ده لو اتشخص غلط، اخد علاج غلط، هيعيا ممكن عيا اضافي غير المرض اللي عنده. وده شخصيا حصل لي انا يا جماعة. كنت عندي دور كحة عادي بسبب تغير الجو، والحمد لله انا مامتي خافت عليا على طول، فما رحناش كمان للصيدليه. يعني انا ما استنيتش خطوه الصيدله دي، ورحنا كشفنا عند دكتور وعينك ما تشوف الا النور. يسكت؟ لا، ده اداني حقن واداني مسكنات واداني كورتيزون واداني حاجات كتير جدا، كلهم بيلعبوا في مستوى ان انا عندي حساسيه صدر ورب وحاجات غريبه كده. وفعلا ده اللي حصل. انا الحمد لله بدل ما كان عندي كحه عاديه بسبب تغير الجو، بقى عندي ربو والتهاب رئوي مزمن علشان الادويه اللي غلط اللي اداهالي، لدرجه ان انا رحت اكشف عند دكتور كبير في محافظه تانية. وللعلم الدكتور الكبير ده كان وزير صحه سابق، يعني انا عليت بالمستوى قوي من كتر الالم. يعني ما رحتش بقى لدكتور عادي، انا رحت لدكتور كان ماسك منصب. ولما رحت للدكتور ذات المنصب ده معرفش يعالج كل الاضرار اللي انا خدتها بسبب الادويه الصعبه اللي هو ادهاني اول دكتور، اللي انا مش مسامحاه طول حياتي. والله ما مش مسامحاه، لان انا حرفيا لغايه دلوقتي ممكن انهك في نص الكلام، ما كملش الفيديو بقعد اكح، يعني حاجات غريبه. ده ليه؟ لان بدون اي سبب هو خلى نفسي ضيق، هو خلى الشعب الهوائيه ضيقه جدا بسبب الادويه اللي اداهالي، لان هو اداني ادويه مش عندي، فعمل زي تاثير سلبي ان هو بقى الحاجات دي عندي. يعني كأن الادويه اللي اداني دي الحاجات اللي بتعالجها بقت عندي خلاص. عارف كأن حد بياخد دواء سكر وهو ما عندوش سكر فجاله السكر، لان هو اصلا الدواء بيلعب في هرمونات السكر. فاهمين قصدي؟ فده اللي حصل بالظبط. فانا حرفيا مش مسامحاه، ودي تجربه بسيطه. يعني في ناس كتير اعرفهم، يعني انا اعرف واحده اتشخصت ان هي عندها مش عارف كيس دهني هيتحاش عادي، طلع كتله سرطانيه ربنا يبعد. والفرق ده طبعا عمل تدهور في حالتها وحاله صعبه. وكمان واحد مامة صاحبتي شخص ان هي عندها ما الا كام حصوه على الكلى، طلع ان الكلى متدمره وهو مش عارف يفرق بين الاتنين، وان هو مش عارف يفرق بين ان هي محتاجه بس ميه وشويه عصاير وكده، ولا ان هي محتاجه غسيل كلى، وما قالهاش ان هي محتاجه غسيل كلى. وللاسف ربنا يرحم مامة صاحبتي دي توفت بسببه. فارجوكم شغلانه الطب دي مش لعبه، احنا مش داخلين نلعب مع بعض اخد لقب دكتور واتضايق ان مجموعي مش عارف ما جابش. ارجوكم يا جماعه شغلانه خطيره زي دي ما ينفعش يدخلها اي حد عايز ان هو يبقى كبير عصره وزمانه بس. احنا كلنا دكاتره وكلنا كبار، بس في مجالنا كلنا كبار في الكلام اللي احنا فاهمينه. يعني لو انت رحت لحد بتاع حسابات وبيشتغل ليه 20 سنه حسابات، هتلاقيه فاهم كل حاجه في الحسابات. لو سألته في الزراعة، لو سألته في الطب، لو سألته في الهندسة، لو سألته في الفنون اللي هي الرسم، هيعرف يجاوبك؟ والله أبدا ما يعرف يجاوبك. لو رحت لدكتور فنون جميلة هيكلمك عن الرسم والنحاتين والفن والفنانين، وازاي الخامة دي تتنحت وازاي الخامة دي تصب، وهيبهرك جدا بمعلوماته. لو سألته عن معلومات في الطب هيجاوبك؟ برضو لا. فاذا احنا كلنا خبراء ودكاتره في كل مجال لينا، في مجال احنا شغوفين بيه، في مجال احنا بنحبه، في مجال احنا بندور عليه. فارجوكم حياه الناس مش لعبه. يعني ارجوكم اي خساره بتيجي غير في الصحه مقدور عليها، لكن ان انا العب في تشخيص حد بدون ما احس، او ان انا اشخص غلط لمجرد ان انا كنت طالب فاشل وغشيت، ودخلت طب وكنت دكتور فاشل وغشيت برضو، يبقى انت ما تستحقش كلمه دكتور، انت مجرم. وبس كده. كان معكم مونيكا حسين من قناه اقرا مع مونيكا. ده كان كلام محشور في زوري ما قدرتش اسكت عنه، وده موضوع يهمنا جديد، وانا متاكده ان هو يهمكم، لان انا متاكده ان اشوف في التعليقات ناس بتشكي من دكتور حصل لها موقف بسببه، او ان هو فعلا في ناس ممكن ما تستحقش لقب دكتور دي. وبس كده. دي كانت حلقه النهارده وفكره حلقه النهارده. اتمنى تكون عجبتكم، وشاركوني رايكم في التعليقات، عندكم مواقف مع الدكاتره ولا لا؟ وكمان قولوا لي كمان
عجبتكم فكرة الحلقة ولا لا؟ متفقين مختلفين؟ رأيي مش هيزود ولا ينقص حاجة، بس اتمنى اعرف انا لوحدي اللي حاسة بكده ولا في ناس كمان معايا على الكوكب منتشرين. واتمنى تشيروا الفيديو لاي حد ثانويه عامه، حتى لو ما جابش مجموع لا يكون حزين ان هو ما جابش طب يا اخوانا. اصل بجد انا مش عارفه مين يحزن على طب غير لو حد شغوف موت، يعني اللي هو كان محدد قسم ايه ونفسه يدخل ايه. وبس كده. لو انتوا بتشوفوني من على قناه اليوتيوب فاعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه، ولو انتوا بتشوفوني من على صفحه الفيسبوك فاعملوا رياكت للفيديو ومتابعه للصفحه. كان معكم مونيكا حسام من قناه اقرا مع مونيكا. اشوفكم في فيديو جديد وحلقه جديده وملخص كتاب جديد وسيره ذاتيه جديده وموضوع يهمنا جديد. سلام.